اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان وحرم عليك فيه السخط والنيران وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين. اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان وحرم عليك فيه السخط والنيران وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين. اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان وحرم عليك فيه السخط والنيران وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين. اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان وحرم عليك فيه السخط والنيران وحرم علي فيه السخط والنيران
والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين. اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان وحرم عليك فيه السخط والنيران وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين. اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان وحرم عليك فيه السخط والنيران وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين. اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان وحرم عليك فيه السخط والنيران وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين. اللهم حبب إليك فيه الإحسان. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إليك فيه الفسوق والعصيان
وحرم علي فيه السخط والنيران، وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك، والنيران بعونك يا غياث المستغيثين يا رب العالمين.